السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوان الأكارم، مرحبا بكم في لافورماسيون كانيكو بي تي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا اخر روبريك اللي عندي هنا، لا بارتي ليزون. دونك اون فا كومونسي بار لا لونغور. دونك هنا الاخوان كندير لا لونغور ما بين لو ترانسفورماتور اي لو تي جي بي تي اللي عندي، ولا لا جي بي تي الا كان تي جي بي تي ا جي بي تي بحال. دونك هنا كنسيزي لا لونغور اللي عندي، لا لونغور موين ليزون كابل دي بورون سورس ابورون تي جي بي تي. دونك كندير لا ليزون ما بين تي جي بي تي ما بين تي جي بي تي والترانسفور اللي عندي، مثلا 40 30 20 على حساب لا ديستونس اللي عندك. هنا كنديفيني الاخوان لو مود دو بوز اللي عندي على حساب لو مود دو بوز اللي انت عندك. هنا بار ديفو كانيكو بي تي بروبوز لو مود دو بوز 13، يعني سيغ شومان دو كابل بيرفوري اوريزونتال ولا فيرتيكال، يعني كيكون عندك لي كابل اللي عندك انت محطوطين فوق اون شومان دو كابل، هذا كيتسمى لو مود دو بوز 13. كاينين دوطخ مود دو بوز على حساب لو نيميرو ديالهم كل واحد فاش تيليق. غير نبارطاجي معكم واحد الحاجه، مثلا انا خدام دابا حاليا في واحد البروجي وعندنا لو مود دو بوز اللي خدامين به هو 63، هو لو مود دو بوز هو هذا، خدامين بهذا لو مود دو بوز 63 كابل اونتيري افيك بروتيكسيون ميكانيك كومبليمونتير. يعني الكابليات حنا اللي خدامين بهم مثلا دابا الكابليات يمشيو تحت الارض، يمشيو تحت الارض وكاينه ومبروتيجين بواحد بي في سي، يعني كاينه اون كان بي في سي ماشي دوبل بار، اون كان بي في سي، وكنديروا وسطها الكابليات وكنصيفطوهم مثلا لي ريسيبتور من تي جي بي تي يمشي لي ريسيبتور. دونك انت على حساب لو بروجي اللي خدام فيه وعلى حساب داكشي اللي طالب الكليان كديفيني لو مود دو بوز ديالك. وغير باش بوغ افوار واحد مثلا دي فورماسيون مزيانين على هذا لو مود دو بوز، راه كتب غير مود دو بوز في جوجل، هادشي راه موجود في الانترنت. هاد لي مود دو بوز راه موجودين بزاف كاع. دونك ندوزو لا بارتي دابا، لا بارتي تيب ديال الكابل. باش دير لا ليزون ديالك كاين عندك كدير لو شوا، سواء يكون عندك ان كابل اونيبولير ملتي بولير ولا ان كاناليزاسيون بري فابريكي. ما بين الاخوان الفرق ما بين كابل اونيبولير وملتي بولير راه باين. كيكون عندك هنا مثلا كابل واحد وسطو كونديكتور واحد، هنا كيكون عندك ان كابل وسطو بليزيور كونديكتور، مثلا كابلي، ولكن من وسط الكابلي يعني ديك الميكا اللي دايره بالكابلي كتلقى وسطها مثلا جوج ديال لي كونديكتور ولا ثلاثه، يعني وسطو جوج ولا ثلاثه الكابليات على حساب داكشي اللي عندك انت. ولا كتكون عندك اون كاناليزاسيون بري فابريكي، يعني كتكون عندك اون كاناليزاسيون بري فا. هنا عندنا لا بارتي ديال لام، كتخير انت لام اللي باش خدام على حساب واش خدام بالكويفر ولا الالومنيوم. غير بور انفورماسيون راه il est recommandable dès qu'on dépasse la section ديال 35 دوز الالومنيوم و دوز الملتي. دونك بالنسبه باردون دوز الاوني، دونك الملتي مع الكويفر كنخدموا بهم السيكسيون من الان 5 حتى ل 35. هادشي اللي كنقول لكم بار اكسبيريونس، لي ريكوموندي ماشي سي نورم اللي كتاكزيجي هادشي هذا. يعني كويفر مع الاوني كنخدموا ما بين لا سيكسيون من الان 5 حتى ل 35. دابا اليونيبولير مع الالومنيوم كنخدموه من فوق ال 35، يعني ماشي ملي كيكون عندك فوق 35 كتخدم ديك الساعه اليوني مع الالومنيوم. وحتى مهم حتى بالنسبه لي تي جي بي تي ما كنبقاوش نديروا لي بورني، كنديروا دي كوس، ولي كوس كيكونوا كوس ميتال. مهم بلا ما ندخل في حويجات اخرين خليونا في كانيكو بي تي. هنا كيكون عندك الفيشي دو كابل، لي كابليات تيب دو كابل اللي غتخدم به. في الغالب الاخوان كنخدموا بتروا تيب ديال لي كابل. كاين لو ايميلو ايرو دو في اللي معروف ايميلو ايرو دو في، وكنخدموا حتى بالايميل ا ايرو دو في اللي ما كاينش هنايا، ولكن كاين الاخوان اللي يخدموا بكانيكو 5.5 ولا كاين 5.6 ايميل ا ايرو دو في. و سي ار 1 راه معروف كنخدموا به مثلا لي زاليمونطاسيون ديال لي موتور دي زونفيماج، لي زيكيبمون ديال السيكوريتي انسوندي ديال اس ام اس اي، تو سكي كونسير لا بارتي انسوندي كنخدموا بسي ار 1. داكور. دونك سالينا هاد لا بارتي ليزون. دابا ندوزو لي كويفيسيون. دونك بور لي كويفيسيون كاين عندنا اول كويفيسيون هنا هو ديال لا تمبيراتور. حيت كل ما زادت عندك لا تمبيراتور بالنسبه لي زارموار، اللي زادت عندك لا تمبيراتور كيولي عندك سكون ابيلو ديكلاسمون. وهنايا كيكون عندك دير واحد الفونتيلاتور وسط لارموار ولا تي جي بي تي. المهم هذه المهم سمحوا لي كنخرج على الموضوع، نبقاو ما ندويش على لي زارموار، نبقاو ديما في كانيكو. دونك الا تزادت عندنا ندوي بالنسبه لي كابل، الا تزادت عندنا لا تمبيراتور
كتكون عندنا لو كورون ادميسيبل بار لو كابل حتى هو كيتزاد. دونك لا تزادت لا طومبيراتور راه كتزاد معها لا سيكسيون دو كابل. اوكي دونك هنا كتكليكي وكتديفيني لا طومبيراتور اللي عندك انت، مثلا اللي عندك انت في لو بروجي اللي خدام فيه. بحال باغ اكزومبل في لو مود دو بوز ديال 63 كناخذوا لا طومبيراتور هي 20 دوغري، حيت كيكون الكابل تحت الارض، ولا تحت الارض كتكون القضيه بارده، وبالتالي هنايا لو كويفيسيون كيطلع، وكل ما طلع هاد لو كويفيسيون كل ما لا سيكسيون دو كابل كتنقص. ولا نقصت لا سيكسيون دو كابل انت كتربح اون تيرم ديال الفلوس، يعني باش تشري سيكسيون غاليه باش تشري سيكسيون رخيصه. دونك هنا عندنا لا فاكتور دو بروكسيميتي. هنا لو فاكتور دو بروكسيميتي كديفيني فيه لو نومبر دو سيركوي جوانتيف سوبليمونتير، يعني شحال من كابل غادي عندك لو شومان دو كابل اللي انت خدام فيها، كديفيني لو نومبر ديال لي سيركوي جوانتيف. وهنا بور لا ديسبوزيسيون ديال السيركوي، واش لي سيركوي عندك جوانتيف ولا دو ديامتر، جوانتيف ولا دو ديامتر على حساب انت داكشي اللي خدام به. هنا لو نومبر دو كوش، يعني في شومان دو كابل ديالك انت شحال من كوش عندك في شومان دو كابل، وحده جوج ثلاثه على حساب داكشي اللي عندك. دونك هادشي اللي كاين غير بوغ انفورماسيون مهم، انا ما عرفتش واش عارفين ولا لا. بالنسبه للجوانتيف كيكونوا لي كابل واحد حدا واحد، دونك ما عنديش انا حتى اكزومبل هنا. المهم انا غادي نشوف اذا لقيت شي اكزومبل في الانترنت غادي نجوانديه مع الفيديو ان شاء الله، تلقاوه في الديسكريبسيون. ما لقيتش راه طابيو في الانترنت راه تلقاوها. المهم راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه. داكور هنا عندي لا فاكتور ديال فاكتور دو سيميتري. هنا كنستعملوه الا كانوا عندي بزاف ديال لي كابل اون باراليل، الا كانوا عندك في الشومان دو كابل ديالك اللي خارجه من الترونسفو جايه لتي جي بي تيات، الا كانوا عندك بزاف ديال لي كابل اون باراليل كتسيليكسيون هنا لو فاكتور دو سيميتري. لو فاكتور دو سيميتري اللي كيولي عندك هو 0.8. هذا ما يتعلق بالكويفيسيون. بالنسبه للاخوان لي كونديكتور، فوالا بالنسبه لي كونديكتور هنايا عندك الحق انك امبوزي لو نومبر دو كونديكتور بار فاز على حساب الكليان شنو طالب ليك. نقدر ندير انا مثلا دو كونديكتور بار فاز، دو كونديكتور بار مثلا نوتر على حساب داكشي اللي عندك. يمكن لك انت كاع حتى دير لو كالكول، ولا بانت لك مثلا لا سيكسيون دو كابل طالعه بزاف تامبوزي مثلا اوليو باش ندير انا كابل ديال كابل واحد ديال مثلا ديال 240، نقدر ندير انا جوج ديال لي كابل ديال 150. وديال 150 كيكونوا ماشي بحال ديال 240 كيكون كابل غليظ وقاصح وواعر حتى في الخدمه ديالو. اما انا درت 150 كيكون ماليابل وسهل باش نعوجو باش نراكورديه، كيكون في الخدمه ديالو سهل. دونك على حساب انت الخدمه اللي بغيتي دير. دونك الاخوان هذا كل ما يتعلق بهاد بان لي بلي شرحنا هذا الشيء هذا مزيان. دونك غادي نكملوا ان شاء الله في الفيديوهات الماجين. دابا انا غادي نسيبوزي بلي انا مثلا عندي 630 كافيا ولا ديستونس عندي مثلا هو 30. دونك وانا هادشي عندي كاع مريقل دابا كلشي مزيان، وغادي ندير لو كالكول ديالي وغادي نشوف لو ريزولطا. دونك ندير هنايا كالكول، ندير هنا كالكول. وبلاتي قبل ما ندير كالكول كاين هاد لو طابلو افال. دونك هاد لو طابلو افال خاصنا نشرحوه بعدا، ولكن لا شرحناه دابا غير دينا الوقت، بلاتي نخلوه الفيديو الماجي. دونك ندير الكالكول ديالي، هوب كالكولي. فوالا انا درت الكالكول الاخوان. اشنو عطاني كانيكو باغ ديفو. دونك عطاني حيت هنا اختارينا تي ان سي، يعني خدينا النوتر مع لا تير كونفوندو. دونك عطانا لا سيكسيون دو كابل 185. دونك 185 دو كونديكتور بار فاز. دونك دو كونديكتور بار فاز. دونك الاخوان اهم حاجه دابا نديرو ان شاء الله الفيديو الماجي ان شاء الله نحاولوا نشرحوا فيه هادشي كامل، يعني شنو كتعني اي حاجه في هادو شنو كتعني، اللي من بعد نكملوا لا فورماسيون ديالنا. الى ذلكم الحين نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. دعيو معنا الله يجزيكم بخير، وبارطاجيو لي فورماسيون، بارطاجيو الاخوان الله يكثر خيركم. واللي عنده شي سؤال راه كاين الميل، لا بواطي ميل راه كاينه تحت الفيديو. طرحوا ما شئتم من الاسئله اللي قدينا عليه نجاوبكم عليه، واللي ما عرفناش غادي نسامحونا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.